السلام عليكم ورحمة الله. بوكو اف 3 واحد من أنجح الأجهزة الموجودة في سنة 2021. اليوم عندنا النسخة الجديدة من هذا الهاتف وهو بوكو اف 4. مراجعة كاملة لهذا الهاتف، أهم الميزات والعيوب مثل ما تعودتم دائما على القناة راح استعرضها معكم أنا علي سهيل. بسم الله نبدأ. بصراحة لم نكن نتوقع أن يأتي في هذا الهاتف معالج سناب دراجون 870، بالرغم من أن كل المعطيات كانت تشير إلى استخدام معالج دايمنسيتي 9000 مع هذا الهاتف الجديد، ولكن للأسف لم يحصل ذلك، وهذا فشل جديد يضاف إلى الفشل السابق في هاتف بوكو اكس 4 برو. لا مواصفات إضافية أو تطور كبير عن النسخة السابقة بوكو اف 3. خلينا نبدأ باستعراض محتويات الصندوق، حيث نجد مفتاح السيم كارد بالإضافة إلى الكتيبات الورقية وتحويله من التايب سي إلى 3.5 ملم، وأيضا الغلاف البلاستيكي الشفاف، والهاتف الذي يأتي بنفس تصميم هاتف ريدمي كي 15 برو مع شاحن بقدرة 67 واط وكابل يو اس بي تايب سي. وظهر الهاتف يأتي من البلاستيك أو البوليكربوني وليس من الزجاج كما في النسخة السابقة من العام الماضي. وتصميم الكاميرات ليست الأجمل، حيث تأتي على شكل مثلث موجودة في دائرة، وأيضا يحيط بها مستطيل. أسفل الهاتف يحتوي على مكبرات صوت من نوع ستيريو، ومدخل الشحن من نوع يو اس بي تايب سي، والمايك، ومدخل شريحتي السيم كارد بدون وجود مكان لذاكرة تخزين خارجية. وأعلى الهاتف يحتوي على اي ار ومكبر الصوت الثاني وميكروفون لعزل الضوضاء، والجانب الأيمن يحتوي على أزرار رفع وخفض الصوت، وزر الطاقة مدمج معه بصمة الإصبع. ووزن الهاتف هو 195 غرام، والواجهة الأمامية تأتي من نوع سوبر أموليد E4، وهي من إنتاج شركة سامسونج بدقة فول اتش دي بلس مع معدل تحديث للشاشة 120 هرتز ومعدل استجابة لللمس 360 هرتز، ويصل مستوى الأعلى لسطوع الشاشة إلى 1300 نيتس، وهي نفس الشاشة الموجودة في هاتف بوكو اف 3 مع بعض التحسينات الإضافية، وبعدد بكسلات 395 بكسل في البوصة الواحدة، وهي محمية بطبقة حماية من نوع جورنيك جوريلا جلاس 5. وتجربة مشاهدة الأفلام والألعاب في هذه الشاشة رائعة جدا، فهي تحوي على خاصية HDR 10 بلس وأيضا خاصية دول فيجن. أما بالنسبة للمعالج فهو نفسه الموجود في هاتف بوكو اف 3 وهو سناب دراجون 870. طبعا بعض الأصدقاء يسألوني لماذا معالج سناب دراجون 870، والسبب في رأيي هو أن هذا المعالج يعتبر من أفضل معالجات سناب دراجون في صرف الطاقة وتوازن درجة الحرارة. فمثلا لو وضعوا معالج سناب دراجون 8 الجيل الأول هنا سيرتفع سعر هذا الهاتف كثيرا، أما لو وضعوا معالج سناب دراجون 888 أو نسخة البلس فهنا سنعاني من ارتفاع في درجة الحرارة. وبالنسبة لمعالج دايمنسيتي 8100 الذي أعتبره من أفضل معالجات الفئة المتوسطة، فقد وضعوه في نسخة بوكو اكس 4 جي تي يلي هو نفسه ريدمي 11 تي برو يلي تقدر تشوف مراجعته عندك بالأعلى فوق، وأيضا راح أحط رابط الفيديو أسفل بالوسط. وبالنسبة للمعالج فيلي جربوا هاتف بوكو اف 3 كانوا جدا مستمتعين بالأداء في هذا المعالج الخرافي، إن كان بالألعاب أو حتى بالاستخدام الطبيعي، وهو يستطيع تشغيل لعبة بوبجي موبايل على جرافيك HDR وفريم ريت على إكسترا 60 إطار في الثانية، وأيضا يمكنه تشغيل لعبة بوبجي على 90 إطار في الثانية، وكذلك لعبة كول اوف ديوتي على 60 إطار في الثانية ثابت دون وجود أي ارتفاع شديد في درجة الحرارة، مع وجود نظام تبريد جيد. ومن ناحية الاختبارات ففي اختبار بنشمارك انتوتو فقد حصل هذا الهاتف على 690 ألف نقطة و584. طبعا قد تختلف نتيجة هذا الاختبار بالزيادة قليلا أو نقص قليلا حسب حجم الرام الموجود في هذا الهاتف. وفي اختبار جيك بنش 5 فقد حصل هذا الهاتف على 973 نقطة في اختبار النواة الواحدة، وأيضا على 3253 نقطة في اختبار النواة المتعددة. وفي اختبار الاختناق الحراري نلاحظ أن أداء هذا الهاتف بقي متوازن بمعدل 93% طوال فترة الاختبار. أما من ناحية الكاميرات فهي التطور الحقيقي عن هاتف العام السابق، حيث يحتوي على 3 كاميرات. الأولى الرئيسية بحجم 64 ميجا بكسل مع تثبيت OIS، والكاميرا الثانية للزاوية العريضة 8 ميجا بكسل، والثالثة للمايكرو. والكاميرا الأمامية تأتي بحجم 20 ميجا بكسل، والكاميرا الرئيسية تستطيع تصوير فيديو بدقة 4K 60 إطار في الثانية.
والأمامية تستطيع تصوير فيديو بدقة 1080p 30 إطار في الثانية، والتصوير بدقة 4K 60 إطار في الثانية. نلاحظ فيه اهتزاز كبير حيث لا يعمل تثبيت OIS في هذا الوضع. والصور الخارجة من هذا الهاتف جميلة جدا، والألوان فيها غاية في الروعة بالنسبة لهذه الفئة المتوسطة. وأيضا في التصوير الليلي يعتبر أفضل من هاتف بوكو F3. طبعا إن شاء الله راح نعمل مقارنة كاملة بين هاتف بوكو F3 وأيضا هاتف بوكو F4. وأيضا كاميرا المايكرو والزاوية العريضة تنتج صور جيدة، وهذه بعض الصور الملتقطة في هذا الهاتف. ونظام التشغيل المستخدم في هذا الهاتف أكيد هو MIUI 13 مع أندرويد 12، ولن نتكلم كثيرا عن هذا النظام فالجميع صار يعرفه ويعرف ميزاته. والصوت الخارج من هذا الهاتف عالي جدا مع دعم خاصية دولبي أتموس للصوت المحيطي. وعند شرائك لهذا الهاتف تأكد من تشغيل وضعية دولبي أتموس للحصول على الصوت المحيطي، وهذه تجربة للصوت الخارج من هذا الهاتف. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. والبطارية الموجودة في هذا الهاتف هي بحجم 4500 ملي أمبير مع شاحن سريع بقدرة 67 واط، والتي يمكنها شحن الهاتف بنسبة 50% خلال 11 دقيقة فقط، وبالكامل خلال 37 دقيقة. أما المميزات الإضافية في هذا الهاتف فهو احتواه على دول 5G وأيضا 10 نطاقات 5G وواي فاي مزدوج النطاق، وأيضا بلوتوث 5.2 ودول 4G فولت وواي فاي كولينج، وأيضا يحتوي على NFC، وكذلك يحتوي على معيارية مقاومة الماء والغبار IP53. ويعتبر هذا الهاتف صفقة جيدة بسعر 400 يورو، حيث يوجد منه عدة ساعات للتخزين 628 أو 828 أو 8256، وأيضا النسخة الأعلى من هذا الهاتف وهي 12256. وذاكرة التخزين الداخلية تأتي من نوع UFS 3.1، والرام تأتي من نوع LPDDR5. إن شاء الله الفيديو القادم راح يكون هناك مقارنة بين هاتف بوكو F3 وأيضا بوكو F4، لذلك أتمنى منك تشترك بالقناة وتفعل الجرس، وما تنسى تضغط على زر الإعجاب لأنه هذا يفيد القناة كثيرا. وإذا عندك أي سؤال حابب تسألني إياه يا ريت تكتب لي أسفل بالتعليقات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.